مربين للاسف، oui. بصح هو يهضر كاع الجزائر. حاشا القبائل، حاشا القبائل. voilà، الاستثناء هو قبائل. شكون القبائل ماك؟ لا لا، منطقة القبائل في جزء كبير منها، والجزائريين ماشي كامل، ماشي 45 مليون، معناتها كاين فئة كبيرة فيها مشكل. لهذا نتكلم على الفرد الجزائري، ما نتكلمش على الجزائريين بالجمع. معناتها ما يمثل الفرد الجزائري اليوم، يعني ما هو موجود في المجتمع، المدرسة الجزائرية كيفاش تقريك على الكراهية وكلش، بعيدا عن الخطاب العاطفي. المدرسة هذه قراتك انت، لا لا؟ المدرسة الجزائرية. خرجتك حتى الجامعة وخرجتك منها. علمتني نكره. الاخت ثاني. لحظة، علمتني نكره اليهود، نكره المغاربة، نكره المسيحيين. لا لا، شوف شوف شوف. نكره القبائل. بالك اليهود صح، بصح المغاربة jamais، never. ماذا يحد الجزائر غربا؟ ماذا يحد الجزائر غربا؟ المغرب. زيد. كيفاش هو المغرب؟ زيد، فواش قرينا في المنهج الدراسي؟ هذه ال politique تاع الصحراء الغربية مؤخرا برك راهي شعلت. لا لا لا، في المنهاج الدراسي اذا انت كنت خليني نهضر، خليني. لحظة لحظه، اذا كنت انت راقد في الدرس تاع التاريخ ما تحطنيش انا الدرس تاع التاريخ كنت هكا نتبع. يحدها غربا المغرب، المملكة المغربية. والصحراء الغربيه، علاش تنكرها؟ الغربية، والمغرب هو محتل. هذا واش كنا نقراو في المدرسة الجزائريه، انه المغرب هي دولة علاش محتله. علاش الجغرافيا غلطه اللي كنت تقراها انت؟ لا لا، درك انت تقول لي ما رباو، درك انت واحد كيقولوا لك محتل كيما فرنسا المحتله، وعلمونا كراهية فرنسا والفرنسيين. donc كي يقول لك المغرب محتله، معناتها هذه دولة احتلال ولازمك تكرهها وتحقد علينا. وكانوا الاساتذة يزيدوا في القضية وراهم دخلوا علينا في 63 وغيرها من الامور. الجغرافيا كي رانا نديروا في الحدود على غلطنا حنا كي قلنا الصحراء الغربيه. تدخل دوكا انت في جوجل تكتب Western Sahara تخرج لك. لا لا، ما فهمتنيش. المدرسة الجزائريه، خلينا درك من المدرسة الجزائريه، هذا واش قراتك؟ تحب تكره اليهود اصلا؟ راك اعترفت باللي قراتك تكره اليهود، تكره الفرنسيين، تكره المغاربه. تكره المغاربة ما يكرهوش اليهود، المصريين ما يكرهوش اليهود، التوانسة ما يكرهوش اليهود. بنفس الدرجه. الجزائر لا وجود ليهود فيها. العرب والمسلمين ما حاربوش اليهود. لا بصح انت عندك مشكل مع اليهود، صح؟ ما فهمتكش وين حاب توصل بهذا السؤال ديالك انت. لا، كنت تقول احنا الصهاينه. لا، كنت تقول اليهود صديقي، ما كنتش تقول الصهاينه. المحتلين اللي محتلين فلسطين كامل الامه، ماشي غير الامة الاسلاميه، في ماشي غير الامة الاسلاميه، المسيح، اسمع اسمع اسمع، المسيحيين معترفين باللي فيه احتلال في فلسطين. كيف انت؟ ماكش في الجزائر صديقي، صح؟ علاش الناس يكرهوا الاسرائيليين؟ لا لا، كنت تقول اليهود، كان يقول اليهود ولا لا؟ كنت نقول اليهود هم. donc تكره اليهود، صح؟ وين حاب توصل انت زعما؟ عندك كراهية اليهود، علاش راك خايف؟ علاش راك خايف؟ علاش الجزائريين كامل؟ انت زعما في فرنسا بهذوك القوانين ديالك زعما تهدد في الناس، راك تكره اليهود، راك تكره المسيحيين، راك تكره ال gays. parce que اليهود كاين جزائريين يهود، كاين 120 الف، اعتقد 120 الف في وقت الاستقلال. كاين عائلات جزائرية ما زالت بالالقاب اليهوديه. OK، donc انت تكرههم، صحيح؟ علاش تكاكيت في لحظة؟ لا لا، ما تكاكيتش، ما تكاكيتش، parce que نعرف les lois ديالك انت، الطريقة نتاعك نتايا. كنت سخون، علاش كنت سخون ودركا بردت؟